عامة. هذا هو الرخيص، وهذا هذا 18 هكتار. donc هنا في المهدية دخلنا من هنا. donc دابا حاليا حنا هنا. donc ملي كندخلو هنا كنلقاو parking، deux parkings هنا، parking هو هذا هنا و parking هو هذا. زين، تقريبا في المجموع تقريبا شي 1200، 10200 mètre carré، تقريبا كثار و200 mètre carré اللي كيهز تقريبا السعة ديال بين 500 و 600 سياره. كاين l'entrée ديال ال marché ديال l'entrée principale. donc وقفنا العام الجاي ان شاء الله شنو غادي يكون relancer باش des voilà 3 مليون في l'aire de jeux غيكون هنا، وفي كاين داز تريزيلا يلاه relancer دابا، يلاه relancer هادي شي سميتو راه داز l'appel d'offres. donc هذا هو d'une façon générale، وهذا l'objectif principal هو هاد la zone كلها مع سيدي بوغابه غتكون يعني تدبير تشاركي مع تعاونية محليه اللي الدور ديالنا هو التنمية ديال المنطقه. مع الشراكة اللي درنا مع المياه والغابات باش نزيدو شوية قدام، وحطينا التعاونية هذيك كنا الاستفتاح نخلقوا فرص الشغل للساكنه ديال المنطقه، بما فيهم نساء وفيهم شباب وحتى ذوي الاحتياجات الخاصه. شنو هما هاد الفرص الشغل؟ بالنسبة لنا ال parking، بالنسبة لل parking. ال parking هو قالوا زيد. قال ال parking غادي نديرو la sécurité بطبيعة الحال كما قال. عندنا les calèches اللي هما الناس اللي خدامين عليهم، هما غادي تشوفوهم ان شاء الله وبحوله. عندنا بغينا نديرو مثلا restauration اللي يكون فيها الاكل ديال المنطقه، مثلا كسكسو بالحوت مثلا، يعني كاع les produits traités ديال المنطقة يكونوا هما اللي يكونوا حاضرين. فين l'emplacement ديال la restauration؟ ما دابا يلاه هذا هو الطلب اللي طالب لي ان شاء الله. مازال ما كاين جوج، كاين deux kiosques هنا، وكاين كيوسك اللي غادي يكون موبيل اللي غادي يكون في ديك ال parking اللي شفنا في داخل السوق. اييه واخا. تعاون. نديرو كلشي صغير اللي يهز 4 ديال الناس. هزنا هذاك نخدمو على الطلب ديال الضوء باش يديرو هنا، نديرو واحد point traditionnel، نديرو 30 ان شاء الله. وشوف نديرو. هنا بمندوبية الصيد بمهل، ويقوم بالسلام على السيد العامل الأطر المسؤولة على هذا الميناء. تحية إجلال أخبار للسيد العامل على هذه الزيارة الخاصة. مجموعة من الأطر العاملة هنا على مستوى الميناء أقدم التحية للسيد العامل في القنيطرة. الوقاية المدنية سنة 2017 بقيمة مليون ديال الدرهم. اشغال توسعات ميناء الصيد المهدية اللي كنتواجدوا فيه وهذا بقيمة 166 مليون ديال الدرهم سنة 2018، اضافه الى تسويه الاراضي المسطحه بقيمة 3 مليون ديال الدرهم، وكذلك دعم الحواجز الوقائية الشمالي والجنوبي بمبلغ 21 مليون درهم ثم 54 مليون ديال الدرهم. وكذلك مؤخرا سنة 2024 تم الانتهاء من انجاز مقر للدرك الملكي على اثر اتفاقية بين الادارة العامة للوكاله والادارة العامة للدرك الملكي. Les projets en cours، عندنا les travaux de renforcement des murs de clôture، دعم السور ديال الميناء تقريبا 95% ولا 93% ديال الانجاز ديال المشروع تقريبا كامل. اللي كتسرقوا ضدنا حنا، ضربنا منهم بالضوء، عطيناهم الضوء، ما عطيناهم الضوء. قلنا الناس ديال l'ANP الضوء خلق هي باش الناس ديال l'ANP منهم تقدروا un coffret هنا يكون sécurisé باش تبقى l'alimentation ديالو تبقى معروف، الانسان معروف فين la commande ديالو، خاصهم يديروا اذا بهم تقطع الضوء ديال هنا، بقى النص اللي alimenté بالجماعة، والنص ديالهم هما راه ما alimenté ش. وقلنا حنا اتفقنا انا وياك دير لهم هنايا coffret. هذا الواقع. ال coffret ما كاينش الكابل، راه déjà مش الكابل جبناه حنايا، الكابل عطينا حنا الجامعة. déjà خدام، حنا يجيبوا المرسى، ولكن راه جوج الضو اللي شاعل وانت جيتي تقطع. ضحك قال لي انا دري العساسه، قال لي ضحك. لا لا، مش قطع هادشي اللي قالوا. الضو كيشعل اوتوماتيك، انا ما كنتحكمش فيه كاع. وعندنا واحد النقطة السيد العامل، عندنا هنا ال flic، عندنا دايرين هنا واحد ال parking ديال ال flic، دابا مع الماء ولات عمر الغيس dragage. دابا ال flic عندنا هنا بحال اللي تهلكوا من يدو شي ماركو كيولاو بحال المقله دوك ال flic عندنا. كيتطلع دابا شهرين 3 شهور ديالنا من هنايا. دابا غنمشيو لعين المكان وغنشوفوا. دابا تمشي خاصك لها 5000 درهم ولا 10000 درهم عاد ديال ال réparation ديالها. هادو راه جاو من البارح، جا عاد البارح، عاد البارح. عندك المشروع ديال التوسعة، فهمتي، عندك بنايات من جوج جوانب وكاين الطريق ديال المهدية من ذاك الجانب. حنا كان عطينا l'ODEP انذاك، عطاتنا البلاصة هنا 550 متر، ودرنا وكان فيها السيد الوالي كاع اتفاقية، وخرجنا الفلوس في الاخر رجعناهم الظروف ديال الارض والمشاكل. دابا حنا قلنا حنا مؤخرا كان السيد اللي كمل هنا بانه يعطينا 300 متر بدلا من 260، قلنا OK. اذا به جينا بنخدموا وجبنا الفلوس حنايا وبقينا واحدين plan d'aménagement. وتا les gargotiers تيعرف وضعية كارثية ديال ال gargotiers. شحال 2022 هو على حسب البحرين. اسماعيل. الو. جهة صديقه الغرب، ودابا كاين هي عندها تاريخ اللي هو معروف في المصادر اللي كيرجع للفترة القرطاجيه، الفترة الرومانية، وكيرجع اصلا للفترة الوسيطيه. مثلا مشهورة في المؤرخين الرومان وكنمشيو لواحد 900 مركز قرطاجي القرن الخامس الميلادي، مذكور ايضا في المصادر الرومانية كمدينه سوبور. ولكن هذا فقط ما عندناش في البقية الاثرية التاريخية. مذكورة ايضا في القرون الوسطى، في العهد المحلي، انها كانت كتشكل هنا كتسمى انذاك المعمورة الشنبهيه، واللي تبنى فيها مركز ديال بناء السفن. السلطان الموحد كان هنا مركز بناء السفن تقريبا. كيذكر المصادر انه 120 سنة نظرا لقيام الجهاد المسيحيين في الشمال الى اخره. ايضا المدينة كانت عرفت واحد الازدهار اقتصادي في العهد المحلي، ولكن هنا الابحاث باقي ما استطعناش انه الوصول لهذه المستويات القديمة باش يلقاو الاثار ديالها في عين الميدان. donc. السلطاني ديال يعني السلاطين العلويين، واللي كان الهدف الاساسي ديالها هما يداروا في بعض المواقع باش يامنوا التجارة ويامنوا ايضا طريق السلطة اللي كيدوروا الناس باش ويامنوا التجارة مع المناطق الشمالية. هذه وحده من القصبات اللي بناها يعني المولى اسماعيل، وكان عندها الهدف يعني هدف دفاعي. انك كتشوف كيحيط بها السور اللي كاين تقريبا على واحد كيلومتر 300 متر، وكاين عندها بعض الحصون وعندها الابواب. هذا الباب الرئيسي اللي كيتسمى الباب الجديد اللي بناه المولى اسماعيل، واللي عنده الصبغه ديال الابواب بحال باب زعير، باب العلو في الرباط، وعندها باب ثاني اللي هو في الجهة الجنوبية الغربية اللي هو باب اسباني وباب متواضع. هذا الباب كما كتشوفوا من برا راهو كيتم قصر التلفزيون ولا قصر الباهيه. هذا سيدي عم كاين projet هنا هو انه هذا ال projet اللي كاين هنا هو ان غدير ولا ديال الادارة واحد المخططات ولا واحد هذا قد بلغ يدير لي لوكا. وكان حتى مؤخرا باقي فيه ضرب الصلاة لانه واحد عشوائي مع الاسف. كانت حنا يعني ما بقاتش ديال ما جاتش هذا كان النظام بالنسبة للشمس، يعني هادو كانوا تبناو يعني في القرن العشرين فاش كان المسجد باقي كيتستعمل بناوهم، ولكن هو بناء الصراحة هذا مضاف بطريقة غير علمية بالنسبة لنا. يعني كان في المسجد كان معنا سيدي الفرنسي واحد المغرب اللي هو السيد المدير le conte des pirates، يعني حاولنا من ذاك النشاط يكون عنده علاقة بجزء من التاريخ ديال ال présentation. كان vraiment agréable، ودرنا واحد الحفل اخر واحد الفرقة عندنا حنايا كدير الاندلس، جا النساء ديال السفراء ديال الخارجية ديالنا هذا، ودرت واحد البرنامج درنا واحد الشيء ديال السفر الاندلسي بلا درناه في الصيف من 5 ل 7 العشية قبل ما يكون. وكذلك كنا درنا واحد التظاهرة كذلك قدام القصبة، كانت السيدة الوالي اختارتها مع علاش باب العين؟ يعني ملي كناخذوا هذا كيصفي الطريق التحتانيه اللي كاين اجزاء من القصبة كاينه خارج الاسوار، وكانت واحد العين بئر داكشي كيتسمى يمكن باب العين، ومنه هنايا كندخلوا لواحد من الحصون اللي هي معروفة باسم سان غريزمان. هذا غالبا دروج اللي شوية لان تيكون تيكون هذا طريق المراقبة، وكيكونوا هادو ce qu'on appelle les meurtrières اللي كيشوفوا منهم، يعني حنا تنشوفوا يعني هذا، ولكن العدو من الخارج ما تيشوفش. هادو كانوا سيد عامل بعض الترميمات اللي في ايامات فرنسا وكاين في السبعينات، ولكن دابا يعني بالنسبة للتدخلات يعني الكبيرة هنا باش نكونوا واضحين، كان التدخل هذا اللي في دار المخزن اللي هو هذا، كان التدخل ديال المدينة الكريميه في المدخل، وكانت التدخلات اللي هي كتهم يعني ازالة الاعشاب يعني سنويا، وعندنا المحيط الاطلسي، وعاد الموقع الطبيعي اللي هو ممكن هنا تكون un spot نوشا من هذه الحال الا كان الرمي والتهيئه اللي كيشوفنا دائما في سميتو في الحي ديال الزواره. هذا جزء من الاسوار ديال اللي كيشوفوا. حسب المعطيات ديالنا انه كانوا là on conserve les céréales، ولكن كاين un point d'interrogation. هما غالبا انهم كانوا فين كيحفظوا. نعم، دابا هما كاين plusieurs versions. كاين la version ديال انهم كانوا في dépôt، كاين حيت حتى البناء ديالهم سيد العامل باقي ما عندناش، حيت باش نكونوا واقعيين الابحاث العلمي اللي دار هنا غير واحد الصديق اللي هو دار البحث ديال الدكتوراه ديالو على قصبه المهدية، كانوا بعض الابحاث اللي هي مباشرة على ال monument اللي هو واقف، ولكن ابحاث اثرية في الاعماق باش نفهموا يعني pour illustrer est-ce que هاد l'hypothèse اللي كان هادي باقي. donc لا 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 بالعكس الله لا شيء. التاريخ ديال المغرب يوسف التشفين كاين هنا، ومن هنا ديال القصبة في كتحط طوموبيل تما داروا الاستقبال فاش هرب من الاسبان الاندلس الوين استقبلوا هنا هنا على ما وهذوك les chantiers. لا هذه الجزء الاول من القصة صحيح، الجزء الثاني لا. دابا هذه انا قبيلة لا سي عادل، هذه سي العام انا قبيلة ما بغيتش نطول بزاف في التاريخ، حيت فاش تكلمنا على المعمورة مشيت نيشان للموحدين. علاش؟ حيت الموحدين عندنا حسب حسن الوزان الادريسي كيعاودوا انه كانت un arsenal de construction de bateaux، ولكن الاصل الاول في المعمورة كانت من عند المرابطين. والقصه اللي كتعاود في المصادر هو انه يوسف بن تاشفين فعلا استقبل المعتمد بن عبد الفتاح من عذره، وتلقاه هنا في الساحة، غالبا هي الساحة اللي بدينا بها الزيارة. ولكن في ديك الوقيته سيدي عادل ما كانش هادشي، هذا البناء هذا كله بدا من القرن السابع عشر، من 1614 مع الاسبان، وابتداء من 1681 مع السلطان المولى اسماعيل. donc ce qui fait من قبل كانت يعني المدينة اللي كانت المعمورة او في عهد الرومان ما عندناش البقايا ديالها، كان مازالين تحت يعني هذا. donc كاين هذا ما كتسموا هذه البناءات هذه، كاين السور النهري la muraille، وكاين هذاك الحصن اللي غالبا حتى هو كيقولوا يمكن حتى هو من الحصول الاولى ديال اسبانيا. هذاك كاين تضارب، كاين اللي تيقول اسلامي ولكن غالبا هو اسباني. هذا الحصن الدائري، وهذا سيد العامل عنده يعني كانت المجهودات ديال المديرية بالتنسيق مع السلطات والجماعة باش انه يتنظف، ولما لا يكون هو le premier noyau de projet، لحقاش عنده واحد الموقع استراتيجي ويترمم ويدار فيه لما لا avec un cahier des charges un café ولا هذا. المهم هذه بعض الافكار، خصوصا دابا من دار الطريق كاين هذه الساحة مثلا، ولكن غادي تبان اكثر الى هذه الاسوار اللي هي لحقاش التدخل سيد العامل في هذا الجزء كله هو تدخل كبير، ما يمكنش نديروه مثلا حنا مثلا خصو يعني c'est un projet global. خصو واحد الكرياج باش السيارة واحد هذه لا، والحائط تغلب به باش ندير فيه éponge، هذا ال éponge باش ما تكونش الحائط ما يبقاش بداك الصيف. هذا يدير فيه شي حاجة. البيطون هذا براسو مع الحيط وتكوبرا. هذا ما باش جاو الماء ديال بالنسبة للشباب والرياضة كان هو اللي وكان عندهم projet. هذا ال projet اللي الحديث كان هو في الاول un terrain socio-sportif de proximité، ولكن غير le besoin اللي كان ديك الساعة la commune دار واحد الملتمس ودار un terrain grand فيه 49 على 90. donc الى من غير داروا دوك les pare-balles ويكمل هذاك le grillage وداكشي راه تقدر يتعمل. كاين contribution ديال الجماعة واحد مليون باقا ما باقي disponible. المشكل ديال لوريب عندنا حنا كاين واحد، كان problème ديال من لوريب، عطينا لوريب exact، دفعنا بحال لوريب ماشي هو هذاك. دابا هذا كانت la convention كانوا داروا واحد le compte réduit، وهذاك ال FNDS هو في الاصل c'est pas un compte réduit غير، ودرنا l'avenant. دابا راه صدقوا عليه الجماعه، فهمتي، مشاو للتربية الوطنية pour la signature. دابا غنمشي اخر بغا يدوز عندنا ال compte. donc راه عند ولكن دابا سيدي العميل، حنا بالنسبة لل compte ماشي بحال الشباب الرياضه، حنا بالنسبة لهاد les projets كلهم عندنا تنطلبوا الفلوس يعطونا الفلوس، حنا ما تعرفش la contribution شحال. قلت رئيس الجماعة هاد 4 مليون نحاولوا نكملوا بها هاد ال projet هذا باش يولي homologué. oui، نكملوا بها هاد ال projet هذا هو. ياك سي. الرئيس ما عندوش اعتراض. لا سي العمل، donc هادو la contribution ديالهم اصلا في le projet مازال ما versé ما réalisé نا، مازال كنسالو هذاك. انتوما réalisé تو le montant le montant initial avec un manque de 4 millions درهم. oui، ودابا réalisé تو ما هيت audité سي العمل، la contribution ديال la commune خصها يفيرسيوها لل FNDS، وديك الساعة الا بغاو الناس ديال التربية الوطنية يكملوا، فهمتي، مثلا بحال دابا واحد مثلا l'éclairage. الجماعات ما فيرساوش. مرحبا سيدي العبد. ما عندهمش. انت راه هما الناس ديال التربية الوطنيه، حنا ما عندوش عين الكاميرا. سيد العمل، donc هو راه فيه، راه كاينين les.